السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بزاف ديال الناس في هذا الوقت ديال البرد تجيهم القحبه مجهده، خاصه بالنسبه للوليدات الصغار. يعني الزياده حتى لديك عامين تتكون فيهم القحبه مساكن بزاف. ما يمكنش هذوك الوليدات في داك العمر نبداو نعطيوهم الدويات بزاف ولا لي زونتيبيوتيك. انا غادي نقول لكم واحد الوصفه اللي كنت معتمدها على بناتي، ودابا بغيت نقادها لولد اختي سلمى. دابا تقريبا عنده شي 9 شهور، جات القحبه داك الشهر، عطاتو التريتمون ديال الطبيب وعاوداتو هاد الشهر. قلت لها صبرا نقاد لك ليها هاد الوصفه. دونك جيت نشاركها معكم. هنا تديروا الماء، تديروا فيه الثومه بالقشور ديالها، تتخليوها حتى تتسلق مزيان، وغادي نوريكم كيفاش غادي ديروا ليها. دونك فوالا هي هنا عندنا الثومه. من بعد ملي كنسلقها في الماء شديت القشره ديالها دغيا تحيد واحد جات 3 المعالق ديال الزيت ديال العسل الحر الا كان عندكم العسل الحر، وجات شي 2 معالق ولا 3 ديال زيت الزيتون، يعني تكون جديده احسن. الثومه قشرتها درتها هنايا وزدت عليها العسل وزدت عليها زيت الزيتون، وغادي نخلطهم، غادي نديرهم في شي قرعه يوليو بحال السيرو. دونك فوالا هي تتولي بحال السيرو، تتولي بحال الشكل ديال السيرو. احسن حاجه والله العظيم انا بناتي لا عمرني ما عطيتهم لونتيبيوتيك ولا السيرو ديال القحبه منين تزادوا. هذه هي الخلطه اللي تندير، تديروا عليه تدي لكم واحد. دونك فوالا ها هي كيف تتولي. انتم انا واحد الطريف ديال الثومه ما طحنش ليا خليته، ولكن لو بغيتو تعطيو للوليد ولا البنيته ديالكم حاولوا تشدوا بحال السيرو تيتعطى للكبار والصغار كذلك. سيختو الصغار تعطيوهم معلقه في الليل الا بينعسوا، تبقى لهم واحد 3 ايام حتى ل5 ايام، والكبار كذلك تشوفوا الصدر ديالهم صافي مزيان وتحبسوها. الثومه راه اونتيبيوتيك، العسل راه عرفناه تيقوي لنا المناعه.